يا سلام على الجمال والحلاوة والطعامة اللي احنا شايفينها قدامنا دي يا جماعة، صينية كنافة بالمكسرات لرمضان 23 ان شاء الله تعجبكم بإذن الله. شكلها بسم الله ما شاء الله جميل جدا، ان شاء الله تعجبكم. اللي ما اشتركش في القناة يشترك يا جماعة ويفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وهنبدأ مع بعض المقادير بتاعتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا ومرحبا بكم وحلقة جديدة من مطبخ نادر سليمان. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع حضراتكم صينية كنافة بالمكسرات لرمضان 23. كل عام وحضراتكم بخير. طبعا هنعمل مع بعض حوالي 400 جرام كنافة، طبعا طالعة من الفريزر ومكسرينها زي ما انتم شايفينها كده. ومعانا 40 جرام سكر و40 جرام عسل محلول أو عسل شربات تقيل بتاع الكنافة والهريسة. ومعانا حوالي 200 جرام سمنة. السمنة نحطها على النار تتقدح، وهنبدأ إن شاء الله نحط السكر 40 جرام سكر ونقلبهم كده في الكنافة. وهنبدأ ننزل عليهم بال40 جرام عسل المحلول بتاع الشربات تقيل يا جماعة، بتاع الكنافة والهريسة والبلح والحاجات دي. طبعا احنا لينا فيديو عاملينه طبعا للعسل ده، ان شاء الله اللي ما شافش الفيديو بتاعنا يدخل على القناة ويشوف فيديو العسل بكل تفاصيله. ان شاء الله زي ما انتم شايفين كده حضراتكم، هنبدا نقلبهم وهنبدا السمنه طبعا اتقدحت اهيت. هنبدا ننزل بالسمنه مقدوحه يا جماعه، مش مقدوحه بتغلي زي ما انتم شايفينها كده. ربنا يعافينا يا رب من من الجو بتاع النار ده. هنبدا نقلبها كويس. اهم حاجه يا جماعه من نجاح الكنافه هي المرحله دي يا جماعه، ان السمنه المقدوحه تنزل ونبدا نفركها كويس جدا بالكنافه لحد ما تبقى داخله جوه بعضها زي ما حضراتكم شايفين كده. هنبدأ نفركها كويس جدا، وده من نجاح الكنافة يا جماعة. ده من ضمن أسرار النجاح الكنافة. طبعا زي ما حضراتكم شايفينها كده دعكناها كويس جدا، بقت كلها خليط واحد زي ما انتم شايفين كده. هنبدأ نجيب الصينية بتاعتنا المدهونة بالسمنة مقاس 30. طبعا يا جماعة الكنافة دي بتتعمل بطريقتين، وطبعا من شروط الكنافة المكسرات إنها تبقى رقيقة عن الكنافة الكريمة، ما تبقاش تخينة، بتبقى رفيعة عشان ما تفصلش. هنبدأ نجيب الصينية المدهونة بالسمنة مقاس 30، وهنبدأ إن شاء الله نعمل الطبقة الأولانية زي ما حضراتكم شايفينها كده. هنفردها بالتساوي كده بحيث إن هي تبقى مساوية وتبقى رقيقة حوالي من نص سنتي. وهنعمل لها شفة كده من الجنب بحيث إن هي تبقى، عشان لما نحط المكسرات مش هنوصلها لنهاية الصينية، هنسيب حوالي سنتي زي ما حضراتكم شايفينها كده. هنبدأ بعد ما سويناها نبطها كويس عشان نبدأ ننزل عليها بالمكسرات بتاعتنا زي ما حضراتكم شايفينها كده. اهم حاجه ان هي تبقى نبطها كويس عشان تبقى جامده، لان طبعا المكسرات او الكنافه بالمكسرات ما بتبقاش طريه زي الكنافه بالكريمه، بتبقى ناشفه. وهنبدا نجيب المكسرات بتاعتنا. طبعا انا بفضل دايما اشتغل بالفول عشان ده المتاح دايما يا جماعه في البيوت، وعشان التكلفه طبعا والاسعار غاليه وكده يعني. هنبدا نحط عليهم حوالي من 20 جرام سكر زي ما حضراتكم شايفين كده. وطبعا السكر يا جماعة فايدته طبعا اللي هو هيعض في الكنافة لما نحط الحشو يعني. طبعا ربع كيلو فول زي ما حضراتكم شايفينه كده مكسرينه، يعني ربع تكسيرة كده بحيث ان ميبقاش يعني خشن قوي. وهننزل عليهم ب20 جرام عسل محلول برضو زي ما حضراتكم شايفين اهو. طبعا انا مدفيه بس سنة عشان لو تقيل هيمسك الفول في بعضه وهيبقى هيعمله قطع كده. لا انا يعني مدفيه سنة عشان يبقى سايح لحد بس ما نقلبها كويس بالفول عشان يبقى كله رواح واحد يعني. هنبدأ ان شاء الله بعد ما قلبنا الفول كويس بالسكر والعسل هنبدأ ننزل بخليط الفول في الحشو على طبقة الكنافة زي ما حضراتكم شايفينها كده. وهنبدأ نوزعها بالتساوي، وهنسيب حوالي سنتي من الجناب يا جماعة، يعني مش هنوزعها للآخر. هنسيب حوالي من سنتي من جنب الصينية زي كده. طبعا السنتي ده عشان لما نحط الطبقة التانية ميبقاش المكسرات باينة فيها وتبقى المكسرات بالكامل جوه الكنافة. زي ما حضراتكم شايفين نبدأ نحط الطبقة التانية بتاعة الكنافة. طبعا الكنافة زي ما قلت لحضراتكم بتبقى رفيعة، ما بتبقاش تخينة زي الكنافة الكريمة، بتبقى أرفع منها عشان طبعا المكسرات ما تفصلش من الكنافة وتبقى ماسكة نفسها قطعة واحدة. زي ما حضراتكم شايفين بعد ما حطينا من الكنافة بنبدأ بقى طبعا نقفل اللي هو مكان السنتي اللي احنا سيبناه ده كله على الداير. وهنبدأ بعد ما سويناها كويس جدا هنبدأ نبطها. وبعد ما نبطها يا جماعة هنبدأ إن احنا نجيب منديل بلاستيك زي كده برضه عشان لازم تبقى مضغوطة عشان تبقى جامدة ما تبقاش طرية وتفصل من بعضها وتتكسر وكده. وهنبدأ لو عندك صينية نفس المقاس
هنحطها عليها ونضغطها شويه ونحط عليها حاجه تقيله، نسيبها بتاع نص ساعه كده تتضغط لوحدها. مفيش، انا ما عنديش طبعا صينيه نفس الحجم، فبتورتيه صغيره كده، وحطيت كيس البلاستيك ده، وبدات اضغط بالتورتيه زي ما حضراتكم شفتوا كده. ما شاء الله كده طبعا اتضغطت بقت جامده اهيت، بسم الله ما شاء الله. بقى قطعه واحده. طبعا دي هتخش على درجه حراره مش عاليه يا جماعه، درجه حراره واطيه، عشان احنا محتاجين ان احنا ننشفها ونعطي لها اللون ونسويها بس. هتخش على درجه حراره 160. هتاخد لها حوالي من نص ساعه في الفرن او 35 دقيقه. طبعا يا جماعة زي ما قلت لحضراتكم ديت طريقة من ضمن الطريقتين بتوع الكنافة بالمكسرات. في طريقة تانية إن شاء الله نعملها لكم في فيديو قادم بإذن الله، اللي هي بتبقى بالكنافة من غير السمنة، بس محطينها في الأرضية ونحطها ناشفة وبعد كده نحط عليها المكسرات بس. ديت سهلة وبسيطة وسريعة ومضمونة إن شاء الله. زي ما حضراتكم شايفين دخلت الفرن طبعا على حوالي 35 دقيقة في الفرن، طلع زي ما انتم شايفينها بالجمال اللي انتم شايفينه ده. هنبدأ ننزل عليها بالعسل التقيل اللي هو عسل الكنافة التقيل المعروف اللي احنا طبعا عملناه. وهنبدأ ننزل بكبشتين في الأول كده، مش هننزل بالعسل كل مرة واحدة عشان ما تاخدش عسل زيادة. هنبدأ طبعا زي ما حضراتكم شفتوا بالمقطع بتاعنا كده، وهنبدأ نوزع العسل على وش الكنافة زي كده بالتساوي، بحيث إن هي تشرب من كل حتة فيها. زي ما حضراتكم شايفينها بسم الله ما شاء الله شكلها جميل جدا. وطبعا يعني هي طبعا كده بعد 10 دقايق أو ربع ساعة أنا بشتغلها على طول سخنة، بقطعها قدامكم وهي سخنة. المفروض إن أنا أسيبها شوية لما ساعة على الأقل لما تشد بعضها والعسل يمسك فيها. بس هي بسم الله ما شاء الله طلع حتة واحدة، وشكلها زي ما انتم شايفين كده بس جميلة ما شاء الله. طلع ده بس من الصينية بالراحة كده عشان برضه لسه سخنة. زي ما حضراتكم شايفين شكلها عامل ازاي يا جماعة، انا عشان اوريكم السمك بتاعها ما بتبقاش تخينة، بتبقى رفيعة شوية عشان ما تفصلش. زي ما حضراتكم شايفينها بسم الله ما شاء الله شكلها جميل، ويعني مش محتاجة اي تعليق يا جماعة. هنبدأ نقطع منها حتة برضه نوريها لحضراتكم. طبعا هي لسه سخنة بس برضه هقطع منها، وده بيدل ان هي يعني ما شاء الله ماسكة نفسها. دي المفروض تبرد شوية، كل ما تبرد كل ما هتشد نفسها وهتمسك في بعضها اكتر. بس طبعا هي لسه عشان سخنة شوية، بس انا عايز اوريها لحضراتكم. زي ما حضراتكم شايفين اهو هبدأ اقطع قطع اوريها لكم. طبعا يا جماعة الكنافة بسم الله ما شاء الله شكلها زي ما انتم شايفين كده اهوت، يعني اللون الطبيعي للكنافة بالمكسرات. اه شوفوا طالعة ماسكة نفسها قطعة واحدة زي ما انتم شايفين اهيت. المكسرات طبعا زي ما حضراتكم شايفين اهيت. ما شاء الله الكنافة شكلها عامل ازاي يا جماعة. طبعا زي ما قلت لكم رقيقة ما هياش تخينة، عشان المكسرات لو هي تخينة هتفصل. زي ما حضراتكم شايفينها هي بتقع مني، هي قطعة واحدة ماسكة نفسها طبعا من على المقطع، بس هي الحمد لله ما شاء الله جميلة وشكلها جميل. زي ما حضراتكم شفتوها كده، لو عجبكم الفيديو ما تنسوناش من اللايك والشير الجميل بتاعكم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله.